بنات المذهب وخدعنا الوسط والجنوب بالبداية، قتلنا الطيارين، قتلنا المثقفين، فجرنا الحسينيات، فجرنا المساجد، وكل ما نشوف العراقيين. منو انتو؟ منو انتو؟ احنا الاطار، احنا بدر، احنا وبعدين التحقت ويانا العصائب والكتائب، هاي كلها يعني التحقت بينا هاي الفصائل الاخرى. اما يعني الراس العفو استاذ عبد الرزاق، يعني هاي الجوامع اللي تفجرت والحسينيات اللي تفجرت انتم فجرتوها؟ والله هذا الكلام قلت 2010 موجود على اليوتيوب مع قناة المستقلة. اي شيء احنا حتى في مرات يقول لك هذا الشخص راح يكون ضدنا اليوم، مو ضدنا باكر يكون ضدنا، يروحون يقتلوه حتى وان كان من عندهم. احنا مربعين، شوف اي مقر عندنا منظمة بدر بالمحافظات عندنا 3 مربعات، خطر وخطر جدا وغير ذلك. ربعنا المناطق الوسط والجنوب، عندنا مقراتنا موجودة بهاي المحافظات، مقرات منظمة بدر.